100 في 4 440، نقول 450 في 12 في 5400 و1200 و1400، يبقى كده كام؟ لا احنا دخلنا في 7000. يلا بينا نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ يلا مفيش منكم. وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات. جاي لكم النهارده بفيديو تحفة، هيعجبكم كلكم، فيديو جامد. يلا نشوف انا بلخبط الحساب وبسقطكم ولا ايه؟ شوف. انا قلت لكم السلام عليكم صح؟ طيب تنسيش اللايك بقى، انزلي كده حط اللايك عشان نتكلم مع بعض. شوفي يا حبيبتي، النهارده احنا بنتحايل على قانون الرياضة ونيوتن واينشتاين وكل الناس اللي هم اللي عدوا دولت، وكل بتوع الرياضة وابن الهيثم وكل الناس الحلوة دي، بقانون رياضة جديد احنا اللي بدعناه. احنا اللي بدعناه اللي هو ازاي؟ طيب الفلوس اللي قدامكم دي بالظبط 110، ودولت انا جبتهم حوشتهم من الاسبوع اللي فات. حلو. طيب يبقى انا معايا في الاسبوع 110، لو ضربنا 110 في 4 يدوني كام؟ يدوني 140، نقول 450. حلو. ده في الايه؟ ده في الشهر. خلاص، خلي بالكم عشان في حاجات مهمة قوي جاية. تمام. الفيديو ده والله لو عملتيه ليظبط لك كل حياتك، انت نفسيتك من جوه كده تبقي مرتاحه، لان ده اقل حاجه. انت ممكن يكون معاكي اكتر من كده بكتير. بس المهم نفكر وندبر، واحنا نشوف هنعمل ده ازاي، والموضوع تخش فيه بقلب جامد، ولا تهابي ولا تخافي. خلاص كده. طيب لو اخدنا 450 دول شيلناهم في حصاله، ما تنسوش احنا كده كده عندنا حصاله، ما تنسوهاش، احنا لسه فتحناش، مش عارفه لسه افتحها امتى. ابقى قولوا لي انت في الكومنتات افتح الحصاله امتى. خلاص. ونسيناهم، يعني نسيناهم. حلو. اخر السنه هيكون معانا مبلغ وقدره، طبعا ما تنسوش الكلام ده. خلاص. يعني هحسب لكم الحسبه تاني. لو انت ضربتي، تمام، ضربت ال 12 اللي هم ال 12 شهر بتوع السنة في 450 جنيه اللي بيطلعوا لك كل شهر، خلاص هيطلعوا كام؟ 5400. طيب طبعا انا مش عايزة انا يعني خليكم ما تنسوش حاجة، انه احنا في فلوس عيش اللي احنا بنشوفوه. ارجعوا للفيديوهات الاول. تمام. في فلوس غير فلوس العيش، في فلوس الخردة اللي احنا بنبيعها، فحاجة كده بسم الله ما شاء الله زي الفل. خلاص. احنا عندنا ورق، عندنا اكياس، عندنا علب، عندنا بلاستيك، عندنا ازايز البيبسي، ازايز بتاع المية المعدنية، كل الحاجات ديت. خلاص. انا لسه هنا لسه بحسب لكم الحسبة. تمام. علشان تكوني انتي ماشية معايا خطوة بخطوة. معلش لو التصوير في حاجة تاكل الكاميرا مش معرفش ليه. المهم طبعا لو انتي ركزتي وفكيتي مخك من الدوشة اللي حواليك، وكبرتي دماغك من جوزك راح وجوزك عمل، وما شغلتيش بالك الا بامورك، حياتك هتتظبط انت وجوزك وفي بيتك وفي كل حاجة. خلاص كده. يبقى انا اعمل ايه؟ اظبط حالي، اشوف اولوياتي، اشوف كده انا اقدر اوفر منين. لو رحت لجوزك قلت له عايزه فلوس مش هيديكي حاجه. النبي خليكي واقعيه يا حبيبتي، النبي خليكي واقعيه. قبل ما اكمل، هل انا ما استاهلش لايك حلو منك؟ ما استاهلش تعليق منك؟ انتوا ليه مش مقدرين ان معاكم نبغ تحسب لكم الحساب ما اتحسبش قبل كده؟ انت اللي حط اللايك يا قمر، يا قمر يا حلوه، انت اللي حط اللايك، انت والحاج اللي على جنبك ده. المهم خلاص. انا بتكلم على ابسط
اللي هو بصي يعني هو تحت المتوسط. طب انا لو فوق المتوسط اعمل ايه؟ لا انا هعمل اكتر. ماشي، والله العظيم انت تقدري توفري من كل حاجه حواليكي. تمام، يعني انا مثلا جبت كيلو رز النهارده، خلاص عيالي مش هياكلوا الكيلو كله، انا عملت مثلا بعبر بكوبايه، خلاص عبرت كوبايتين اتاكلوا، خلاص نبقى نمشي على كوبايتين، يبقى انا خدت نص وانا باخد منه مثلا كل يوم حق كيلو رز او كيلو مكرونه. ان شاء الله اشيل ربع على ربع على ربع هيعمل لي وجبه، ناخد انا فلوسها واشيلها. فهمت ازاي؟ هقولها لكم تاني. لو انا النهارده هعمل مكرونه، تمام، اعمل مثلا كيلو الا ربع ويكون مثلا موجود عيش، خلاص هشيل ربع، المره الجايه هشيل ربع، المره اللي بعدها هشيل ربع، يبقى انا كده ايه اتوفقت معايا وجبه، يبقى انا اخد حق الوجبه دي اشيلها مع الفلوس اللي بتتشال دي. طبعا ما تنسوش ال20 جنيه بتاعت الجمعيه، الجمعيه لسه ماشيه، طبعا الفيديوهات بتاعت الجمعيه فاتتنا ايه، عدت قبل كده في الفيديوهات اللي فاتت، خلاص. طيب هاجي لو انا طلعت في الشهر عيش ب100 جنيه، يبقى انا هيطلع معايا انا الشهريه مثلا قولي طلع معايا 12، قولي ب120 جنيه، اخر السنه هيبقى معايا 1200 جنيه عيش، ده بند العيش لوحده. عندك عيش بقى، عندك اي حاجه ان شاء الله كيك ما انتش عايزاه وباظ منك تقطعيه رفيع وتنشفيه وتحطيه مع العيش وتبيعيه، خلاص ادي بند. عندك مخلفات البيت، ازايز زيت، ازايز شامبو، بلاستيك مش عارفه ايه، ورق كراسات، سجاير، علبه الصابون، ورقه بتاع الصابونه، مش عارفه ايه، تمام، ده ايه مخلفات. قولي احنا بعناه مثلا بكام، قولي مثلا ب100 او ب100 وكام، يعني حتى قولي ب100. طيب تمام، يبقى كل شهر مثلا ابيع ب100، خلاص، ده على حسب انت هيطلع من عندك ايه، يبقى كده 1000 جنيه كمان. يبقى احنا 120 في 12 قلنا ب1400، خلاص ولا بكام؟ خلاص يبقى قولي 1000 جنيه و1000 جنيه على 5400، قولي احنا داخلين في سكة 7000 جنيه. هل ده وحش كل سنة؟ والله ما هو وحش، خصوصا ان انت بتيجي اخر السنة وانت صفر، لا تملكي من الدنيا شيء. لما انا نصبر السنة ويكون معايا المبلغ ده، ما هو انت يا حبيبتي اصلا ما كانش يبقى معاكي، انت في الاساس ما كانش يبقى معاكي، خلاص. احنا عايزين نعمل المستحيل، ان انا اعرف البس الذهب اللي نفسي فيه، اعرف البس الهدوم اللي انا نفسي فيها، اعرف اظبط حالي. ما تستنيش راجل تقولي هيجيب لك، والنبي يا اختي ما هو جايب لك، ولو جاب لك في عيد الجواز، عيد ميلادك، عيد الام، يبقى تحمدي ربنا وتبسي ايدك وش واقفه. شفتي ازاي؟ خلاص، يبقى انا اظبط حالي، اظبط حالي، اظبط حالي، اظبط حالي في الفلوس. مش افرضي انت خارجه، افرضي رايحه مشوار، افرضي رايحه لصاحبتك، افرضي عندك مش عارفه هتقولي هتنقط وربنا ما هيديك، عندك مناسبه في العيله هتنقط، طب والله ما هيديكي، الا من رحم ربي، الا ناس قليل قوي يعني، خلاص. فانا ادبر حالي واوفر حالي واعيش حياتي واطلع الفلوس، تمام، اللي ما تحسسنيش من غير زعل ان انا اقل من حد، من غير ما تزعلي، احنا كلنا اخوات وكلنا حاسين بعض وكلنا ببعض وكلنا كده. انت فاهمه ازاي؟ ما تخشيش في مكان تحسي ان انت قليله من حد، لا خشي بهيبتك، رايحه تزوري حد خدي حاجه معاكي حتى لو بسيطه، بس انت دخلتي بحاجه. فاهمه ازاي؟ ان شاء الله عملت حاجه في البيت، ان شاء الله عملت كيك في بيت وظبطت حالك ومش عارفه ايه، ان شاء الله عملت حاجه مش عارفه بشوكولاته، حاجه يعني حاجات من دي، ان شاء الله اشتريتي فاكهه، بس اللي هو
طبعا فاكهة يعني انا مش حابة ان تخش بحد فاكهة، ممكن شوكولاتة، ممكن جاتو، آه كده على حسب بقى، هم ناس قريبة ولا ناس غريبة. فكل اللي نقوله لك، انا بحب لك الخير، اتمنى تحب لي الخير. متنسانيش بقى لايكات يا عسل، اشتراكات. قولي لي انتوا يعني بتعملوا اللي انا بقول لكم عليه ده ولا لا؟ اتمنى لكم كل الخير. ربنا طبعا يصلح حالنا جميعا يا رب، وربنا يهدي لنا جوازنا، ويهدي لنا عيالنا، ويهدي لنا بيوتنا، ويبعد عننا شر العين والحسد واللي حطينا في دماغهم، واللي بيستكتروا علينا النعمة وكل حاجة تأذينا ربنا يبعدها عننا. التزمي بصلاتك، بقربك من ربنا، وما تركزيش في اي حاجة في الدنيا الا نفسك، في بيتك، في عيالك، في جوزك بس. انا بعملك اللايك اهو متنسوش كمان مرة. لان والله العظيم الواحد بيتعب، يعني فاهمني، بيتعب في الفيديوهات وفي التفكير، وساعات الواحد بيبقى يجيله نفس، خلاص الواحد هيزهق كده ومش عايزة اكمل. فارجع اقول والله العظيم انا عندي حاجات كتير ان انا ممكن افيد بيها الناس وكده. اتمنى الفيديو النهارده يكون عجبكم. اتمنى اكون افدتكم بشيء. انا بحبكم جدا جدا جدا، بحب لكم الخير. اتمنى انتوا كمان تحبوني. آه، اسيبكم بقى على خير. لو انتوا عايزين اي حاجة تانية ابعتولي في الكومنتات ان انا اتكلم عليها واشوف لكم حل ليها. تمام. و قايل لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام يا احلى الحلوين.